87 مليون ديوانه، وتخلص 5 ملايين و300 carte grise، 92 مليون هذه، فهمتي ولا؟ هذه معناتها كرهبة انت شاريها من الخليج ب 130 مليون، يحسبها لك هو معناتها حسب النرجس نتاعو 300 مليون، 400 مليون. انت السيارة نتاعك مهبطها من الخليج ب 130 الف دينار. اي. قداش حسبوا لك الديوانه التونسية نتاعك؟ قداش قيموها لك؟ التقييم، الديوانه التونسية حسبوها 87 مليون، وواش انا عملتها non TAC، ما خلصتش الديوانه انا. عملت non TAC، عملت non TAC باش خلص 87، انا مهبول. بجاه ربي سامحوني لحظه، الكرهبه السيد شراها ب 130 مليون، 130 مليون، 130 الف دينار. اسمعوا، الديوانه التونسية ايش طالبه عليه؟ 87 الف دينار. المصنع نتاعها، معناها هي باش تربح شطر الحق اكثر من المصنع نتاعها. الكرهبه مبعوثه وجايه، السيد شو اللي يعمل هنا؟ يختار الحل انه باش يخليها نظام توقيفي، ما يدفع حتى شيء، خاطر اذا كان زاد باش يشتري كرهبه 130 ويزيد يخلص عليها 83 الف دينار، لهنا البيعة باش توصل ل 220 230 الف دينار. هل معقول هذا؟ كان جد دنيا دنيا خويا الغالي، انا نعرف minimum يا خويا عندك 10 ملايين، 10000 دينار، واضحة العمليه، تكون 15000 باينه، ما يسالش. 5000 دينار، 5000 دينار 300 carte grise، هذه service des mines، 5 ملايين و300 service des mines carte grise. تصور انت معناتها، تصور carte grise ب 5 ملايين، معناتها راهو معناتها ثم حوايج تجي المعقول وثم حوايج ماهيش معقوله، ثم حوايج ماهيش معقولة جملة معناتها. ويلزم يلزم يلزم، اسمعني، يلزم الاداره هذه يلزمها اللوبيات هذوما اللي شادين الكراهب، اللي مهبطين علينا القوانين هذه، معناتها قوانين يخليكم نهار كل وانت جيب الورقة وجيبك الورقة وجيبك الورقة وجيبك الورقه، يا ودي تعدي جمعتين وانت تدور كالنحله. القلب معبي، لكن bon ان شاء الله يسمعونا، فهمني. انا نطلب من مدام ألفة اذا كانت نجم التسجيل، الكلام باش نقولوا هذا تسجلوا وتهبطوا على les réseaux sociaux.